صباح النور، صباح الياسمين. دابا راه 9:30، ما عرفتش فوقاش نحط هاد la vidéo هذا. انا غادا انا ورضا للطبيب، ما نعرفوش كتسمعوا الصوت ديالها ولا لا. شعكاكتي كي دايرة، والله ما مشت شعري وحق الله. اللي غيقولوا لي ما مشت شعرك ودايره العكار، والله العظيم لا غير فلتر. ايوا رحنا غاديين، ها ايوا بريضه. نتمناو من الله الخير ونتمنى تكون هذه اخر séance باش ان شاء الله عاوتاني غادي نرد نجاة contrôle، واش اثنين واش غدا ما نعرف. المهم هذا ما كان، عرفتي باقيين عينيه منفوخين. بحالي ما عمرها ما مشات للطبيب. وها حنا وصلنا للطبيب يا اختي، انا ورضا وقفنا كنتسناو الطاكسي حتى سخفنا والو الطاكسي. كنت بغيت نطمنكم ساعة مع الاسف، ورضا عاودت غرزات من الداخل ومن برا. الحمد لله على كل حال، ما كانش شي حل واحد اخر من غير انها تغرز. ودابا راني داياها راها مبنجه، راني غادا للدار. المهم الحمد لله حنا دخلنا للدار، الحمد لله على كل حال. كنبغي نشكر الدكتور كريم الذهبي، والله كيدير معايا زعما اكثر من الجهد ديالو، والله يرحم له الوالدين والله يسهل عليه. سخفت، المهم حتى نمونطي الفيديو ان شاء الله ونحطو لكم في العشية. اللهم لك الحمد على كل حال.